السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين صحيحتكم؟ كي دايرين مع هذا الجو اللي كيتقلب؟ اموركم مزيانه طيبه؟ مرحبا بكم في la vidéo ديال اليوم. فيديو ديال اليوم الخوت، like، subscribe، commentaire، maximum التفاعل. غادي كيعجبني الحمد لله والشكر لله، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى. كيعجبني التفاعل، ولكن فيديو من تشوفوا ديروا لنا واحد j'aime، ديروا لنا واحد القليبات، ديروا لينا commentaire ات، قولنا واش عجبكم الفيديو ولا ما عجبكمش، كي جاكم المحتوى ديالي. الناس كتفرج في الفيديو ما كديرش لينا abonner. ديروا abonner. وعلاش ما كديروش abonner الخوت؟ ديروا abonner وما تنساوناش. الفيديو ديال اليوم غادي دابا مع هذا الجو وكاينه الشتا، اجي ما اجي اجي نديروا الحريره، وغنديروا الحريره اليوم. دابا الخوت كنبغي نوريكم الطريقة وداك الشيء، ولكن ما عنديش اللي يصورني باش غادي نوريكم كل حاجة étape étape. ما كاينش اللي ما كيعرفش يصاوب الحريره، ما كاينش اللي كيعرفش. الحمد لله كلشي البيوت المغربية كتعرف كلشي. ايوا كي دايرين نتوما؟ تحتوا واحد شويه. كي دايرين نتوما؟ اموركم مزيان؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع هاد الشتيوه، هاد البرد؟ البارح كانت شميشه واليوم الشتيوه، ما عرفناش واش الليالي الصغيرة دخلت ولا لا، بقينا نعرفوا حتى حاجة ولا ما عارفه. شعل الريح كيدخل، انا حيت ما كنبغيش نسد الشرجم ديال الكوزينة بزاف، يعني ملي كتكون البوطه خدامه ولا هذا كنخلي. كنهضر معكم كنقي العدس، راه داويه معكم قضية حاجة. المهم دابا غادي نقيو العدس، غادي نقيو دابا هي العديسه ونصبوا الحريره وانا معاكم. عرفتوا البنات، كنت باغا ما نصور معكم هاد اللقطة هادي، والله الا ما كاع ما كنت نصورها معكم، تقربت نسالي نقول والله تنصورها معاهم. غادي حيت دابا حاطه الكاميرا لتحت ما غاديش نبان لكم مزيان، mais معليش ماشي مشكل، قبلوا علينا كيف ما حنا، قبلوا علينا. دابا الخوت، دابا انا ما عنديش hachoir، عندي واحد الماكينة ديال الضو كنطحن بها الربيع، و déjà عندي الكرافس مطحونين، كنت جبتهم من عند ماما مسكينه الله يخليها ليا، كنت جبتهم من عندها مطحونين قادين نارين. دابا الربيع باش نقطعو خاصك تقطعيه، خصنيش نبين هذا في الفيديو mais معليش، خصني نقردو بحال ما كان مزيان، عاد كندوزو في الماكينة. شفتوا على خدمة هي خدمة جوج خدمات، mais ديما ندير. نوريكم الماكينة اللي غنطحن فيها ديال الضو، حتى هي كطحن مزيان، ولكن ما كطحنش ليا، ما كتنيلوش ليا مزيان كيف ما انا بغيت. زيدون دابا راه باقي الحال، سمحوا لي على هاد الصداع، الدراري كيلعبوا شي البرد ومخلين ولادهم خارجين البرد، ما فهمتش يعني ما فهمتش. غسلته خليته تنشف مزيان، عاد تخليه كينشف، عاد دابا جبت كندير هكا باش نديرو في الميكا ونخشيه في ال congélateur frigo. صافي بقينا شوية. دابا كنقول لكم الموس ما خصنيش نبينو في الفيديو وانا كنهز نبينو. يلا دابا تخيلوا هادشي حيت ما خصوش يبان في. هيا دابا قديناه كامل فحال هكا. شكون كيعيش هاد المعاناة هادي؟ كانوا كيعيشوا شحال هادي والدينا قبل ما تكون ال hachoir، قبل ما يكونوا. كانت ديك الساعة، ديك شنو كيسميوها، ديك اللي فيها جوج اليدين بحال ما الكراطه، الكراطه كيقولوا لها. المهم دابا وانا هاد القضية هادي ما كنقدرش نبقى نوريك عليها بزاف لانه فاتحة يدي، كنبغيش نبقى خدامه مع البرد كتنوض عليا الليل، مع الحديد كينوض عليا. دابا نوريكم اشنو ماكينة كنخدموا بها. هيا هادي كيفاش كنيلو، وبقى ليا والو مكملة في الواقع، بقى ليا والو مكملة. ديري هكا حيت انا ما كناخذش الاخوان quantité كثيرة الصراحة، خلي لي الوالدة كنجيبو من عندها ناضي على ود التكرفيت هذا. ملي ما كنمشيش ولا ما كنهبطش كنبقى هكا كنتكرفس صافي، كنوقف عليه يعني بزمني خصني ندير هكايا. انا الاخوان فيا واحد الطبع، هو انني ملي كنكون كنخدم في واحد الحاجة كنخدم وكنغسل المواعن، كنخدم وكنغسل المواعن، ما كنخليش المواعن يتجمعوا، لان اصلا عندي هنا عندي potager صغير ما عندكش فين تحركي. انا نقدر يكون عندي حتى كبير، انا هاد الطبع فيا كنخليش المواعن تجمع. صافي اللي درتيها غسليها، علاش غادي تبقاي تجمعي في المواعن؟ فيه كاين عاوتاني اللي كيبقى يخدم ويرول، نجبد هاد المعلقة وخت المعلقة ودعم الفرشيطه انا لا كنخدمش بديك الخدمة. المهم دابا نطحنوا هذا وانا معاكم. Adiós. هانتوما الاخوان طحنتو كديتو شي كديري بحال ما هكا، كديريه في الثلاجة كتهناي. هادشي اللي هنا ديال الغسيل. عاود هادشي تغسل. انا بلا ما تقولوا لي كتدخلي كوزينه كديريش الزيف في حياتي وما كديريش، ما كندير لا زيف في حياتي لا والو، ما نكذبش عليكم. وما عنديش في الدار كاع، والله ما عندي حتى زيف في حياتي في الدار كيدور. عندي حتى زيف في حياتي كيدور عندي في الدار كاملة. الطريقة كيفاش كنديرو، الطريقة كيفاش كنديرو في ماشي بعدا. نديرو بعدا هذا مع الكرافس. عاوتاني راه كل واحد الاخوان، راه كل واحد وكيفاش كيشقى، كل واحد وكيفاش كيدير الحاجة، ماشي كلشي بحال بحال. وكل دابا مثلا كاين بعض الناس كنعرفهم بحال دابا هذا كيديروه في زيف كيخليوه لتحت، هذيك كديريها الا كنتي زعما المهم كيف قلت لكم راه كل واحد وكيفاش كيدير. شي انا راه ما كنديرش quantité كثيرة، واخا دابا يا رمضان وهذا كتشدي بحال هكا كتبقاي ديري ليه بحال الخبيزه باش ملي كتبغي تجبديه ها هكي كديري ليه. هذه الطريقة ديال ماما مسكينه الله يخليها. هذه الطريقة كتخشي في الثلاجة بحال هكا. انا هذا تنديه دابا انا هنا جمع. حيت دابا كيف قلت لكم الاخوان، انا ما عنديش الخوت، مع العلم ان راه عارفه اننا كيتفرجوا فيا غير الدريات، كيتفرجوا فيا اكثرية دريات، اكثرية. نشوف كلشي تحت المراقبة. وهما الاخوان راه وصلتوا لهاد اللقطة هادي، الله يرحم لكم الوالدين، ما تنساوناش من الاشتراك، نكملوا الاشتراكات ما بقالش لينا، غاديين. المهم انا ماشي انا غادي في التطور، ماشي ما غاديش، الحمد لله والشكر لله غادي في التطور فضلا وليس امرا. ما تنساوناش من الاشتراك باش نكملوا الشروط ان شاء الله باذن الله، ونكبروا العائلة تزيد تكبر شوية، نبقاو شوية علينا بشوية لينا. حنا الاخوان درنا اليوتيوب باش نديروا اصدقاء، نديروا عائلة. ودابا نخلي لكم الانستغرام ديالي اللي بغى يتواصل معايا، دابا نخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، نخلي لكم انستغرام ديالي، نخلي لكم تيك توك ديالي. مع العلم انني ما كان تيك توك ما بقيتش كندخل ليه دابا مده، لكن اكثرية انستغرام. اللي بغى يتواصل معايا ولا شي حاجة مرحبا والف مرحبا. دابا نخلي لكم انستغرام ديالي في صندوق الوصف. دابا الاخوان غنمشيو نجيبو مطيشه من الثلاجة، نحكو مطيشه وهانتوما معانا. هانتوما انا ما غاديش نكثر مطيشه، ما جوج مطيشات غسلتهم مطيشه على الزينات. يا ربي تنطيح الكيسان. كاينين بعض الناس اللي بعض الناس كيديروا مطيشه، كيطيبوا مطيشه وكيديروها كيديروها في الثلاجة. مطيشه على السينات، كاين اللي كيطيب مطيشه كيف قلت لكم بالعطريه، وكيطيبها وكيديرها في congélateur. وهذا انا خوتي ما تنديرش ديك الطريقة، عندي congélateur صغير، الثلاجة عندي شوية خاسرة، كدير الصداع كتخسر ليا، داكشي علاش انا ما تنكثرش. الله يسهل ناخذ شي ثلاجه زوينة، بعدا ناخذ الاهم بعدا. خوتي انا راه كنخاف من هاد الحكان ديال المطيشه، والله ما نكذب عليكم، انا راه ما كنكره ما نتفادى، لانه مع انا فاتحة يديا كيف قلت لكم دايرة الحديد و déjà ضارباني، يعني عارفه ضربتها قاصحة. المهم الاخوان هذا الفيديو هذا اللي كنصور فيه دابا، باش تعرفوا راه عندي واحد الفيديو مصور والله مليحة، ما مليحاش، ما مساعدنيش connexion هنايا، داك الشيء علاش مصوره واحد الفيديو باقا ما لحتوش، داكشي علاش كنتعطل عليكم في الفيديوهات. انا راه كنبغي نلوح فيديو مع 7، كنبغي نلوحو ما كيوصل لكم، ما كيتلاح حتى 10:30 10، لانه راه كيتطلب ليا الوقت باش كيتلاح. دابا حكينا مطيشه، الله والله الا البارح فاش لحت لكم فيديو، فاش لحت لكم الفيديو البارح كنت معوله، صافي طلع ليا الدم، صافي كنت غنحيدو. الساعة بقى كيتشارج، عرفتي راه من 7 هو كيدور حتى 10:30، داكشي علاش صافي وليت كنتعب. راه علاش كنقول لكم راه اليوتيوب راه ماشي شي حاجة اللي ساهله، وخصوص دابا انا ما كنلقاش اللي يصورني، ما كنلقاش يعني بزاف ديال الحوايج، باقا ما زعماش على الكاميرا بزاف، باقا ما نقدرش نخرج نصور لكم برا، فهمتي؟ يعني بزاف ديال الحوايج باقا ما، ولكن ان شاء الله غنتعودوا ان شاء الله بشوية بشوية. وبالنسبة للبنات اللي كيتفرجوا فيا، اللي بغات تصاوب البروتين فهاد رمضان المبارك، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة، اللي بغات تصاوب بروتين، اللي بغات تصاوب les mèches، اللي بغات تصاوب هذا، بغات تصبغ شعرها، بغات تعتني براسها في ال période ديال العيد ولا هذا، تجي عندي مرحبا بكم. دابا نصور لكم البلاصة اللي غادي نكون فيها ان شاء الله في هاد رمضان هذا، الا بقينا في الحياة ان شاء الله نصور لكم بلاصة. تواصلوا معايا في الانستغرام، تواصلوا معايا في الانستغرام، اللي بغات تجي عندي مرحبا بها، واللي بغات تشوف الخدمة ديالي مرحبا بها. انا الخدمة ما تنصورهاش، انا من بكري ما كنصورهاش، داكشي علاش. وان شاء الله علاش انا قلت لكم غير ديروا التفاعل من هنا قدام، كاينين بزاف الحوايج اللي هما زوينين، كاينين بزاف ديال المفاجآت. غادي نقدر من هنا لشهر 6 ان شاء الله، ان شاء الله ان شاء الله باذن الله، من هنا لشهر 6 غادي نقدر ندير لكم واحد البرومو ديال البنات ديال اللي بغى يدير le gel، ندير لكم formation في شهر 6، ديك الساعة نحدو. انا مهم نشوف مع المدرسة ونحدد لكم واش شهر 5 ولا شهر 6، غنحدد لكم امتى la date ونقولها لكم، يعني واش غيكون شهر 5 ولا غيكون شهر 6. ونديروا الناس اللي باغا تتعلم، فهمتي؟ الناس اللي باغا تتعلم ما عندهمش الامكانيات، ما عندهمش بزاف ديال الحوايج، غنديروا واحد المعاونه، يعني ماشي شي حاجة، غندير لكم واحد البرومو، ما غنقولش لكم الثمن ما غنقولوش لكم، غندوزو formation غيكون في ال microblading، micro shading، في ال glaçage وفي le gel ان شاء الله. ولكن ما غاديش نقدروا الا كانوا مثلا الناس قلال، الا كانوا الناس قلال ما غنديروهاش، الا كانوا الناس كثر، حيت لا ضر لا ضرار، باش نكونوا واضحين، لا بالنسبة لينا احنايا لا بالنسبة لكم نتوما، لا ضر لا ضرار. غادي ناخذوا واحد الكمية ديال البنات اللي هما بغاو يتعلموا، ما غيكونش شي ثمن اللي هو طالع، ما غيكونش الثمن اللي هو طالع، باش يعني دوك الاثمنه اللي كتسمعوا واللي كتشوفوا ما غيكونش اثمنه طالعه، غيكون شي pack اللي هو غيكون زوين ان شاء الله. علاش لا نتعاونوا مع الناس والناس تعاون معنا، وهكا تستمر الحياة. المهم اللي عجبتها هذه الفكرة هذه اللي قلت لكم دابا، تكتبها لي في commentaire ودوز عندي الانستغرام، انا انستغرام غنخليه لكم في صندوق الوصف، اللي بغات دوز عندي. وغيكون واحد تقريبا، يعني ما غاديش نقدر نقول لكم انا مثلا 5 دريات ولا 6 دريات غنديروا هاد القضية، ما غنديروهاش ب5 دريات ولا 6 دريات، يعني غتكون واحد ال maximum ديال على ود ال classe ولا هذا، ولا على ود ال matériel تكون شي 20 دريه عاد غنقدروا نديروا هاد ال pack هذا، وبثمن رمزي ان شاء الله. انا كنقول وانتم كتقولوا وربي اللي غيعلم. مهم انا قلتها لكم دابا، وخليوا لي les commentaires في صندوق، خليوا لي les commentaires اللي عجبتها الفكرة. علاش انا قلت لكم شوف كاين باقي بزاف ديال الحوايج غادي تعطاو بزاف، هذا غير البداية ديالنا في القناة، هذا البداية والروتين ديالي في اليومي في الدار وداك الشيء، غير هما المفاجات. وبالنسبة لل domaine باقي بزاف، يعني بالنسبة لل domaine انا كنقولها لكم كنعاود نقولها لكم باقي بزاف، باقي بزاف ما يتعطى، باقي غنديروا بزاف ديال les promos بالنسبة للبنات اللي باغيين يتعلموا le gel، اللي هما باغيين يتعلموا هما كيقراو، واش فهمتوا؟ غناخذوا الوقيته يعني بنادم اللي كيقرا وباغي يتعلم، يعني الوقت اللي غيكون مناسب للجميع، لا لينا لا بالنسبة ليا انا ولا بالنسبة لكم نتوما اللي كتفرجوا فينا، لا بالنسبة للمدرسة، يعني غناخذوا الوقت اللي هو مناسب وغادي نجمعوا فيه الدريات ان شاء الله. واللي بغات تجي مرحبا بها. انا مهم la date غنعلن عليه من بعد، يعني ماشي دابا، انا عطيتكم دابا الفكرة ولكن من بعد غادي نقول لكم la date ان شاء الله. خليكم معنا بما نكملوا شي وانا معكم. انا الخوت رجعت معاكم، بغيت نكمل معاكم الفيديو حتى الاخر، mais يعني فات الوقت باش نلوح لكم الفيديو. انا دابا غادي الحريره كطيب. انا غسلت البويضات، غادي نديرهم يتسلقوا. الحريره راهي كطيب عليا، غير ندورها. المهم حنا مسبقين رمضان، باش تعرفوا رمضان مسبقينو، رمضان مسبقينو، ولكن تشهيت الحريره ومع هاد البرد هذا بين الحريره اللي غتلاقي. انا كنت باغي نكمل معكم فيديو، يعني تطيب الحريره ونوجد الميده ديالي وداك الشيء، ما بقاش الوقت باش نلوح لكم الفيديو، يعني حتى لهنايا. الحريره عرفتي ريحتها يا سلام. هي حويمضه غسلتها هي. انا ما كنبغيش الحريره فيها الحامض، معكم صريحه، انا غير جبتها غسلتها لا بغى راجل ولا شي حاجه، اما انا ما بغيتهاش وما تنبغيش داكشي محمض الصراحة. عندك النوع ما خصنيش يدي يبقاو فاسكين. صافي نشوفوا ملي يجي راجلي نشوف واش غادي نعمرها تاي ولا بلاش. انا ما كيشربش هو تاي بزاف، حتى انا ما بقيتش كنشربو بزاف كيف كنت. نقدر غدا ان شاء الله ما غنصورش معكم فيديو لانني غادي غنكون في دارنا، الله اعلم، يعني ولله من هنا غدا شنو غيكون، والله القوت ما عرفت. يعني الا غبرت عليكم غدا عرفوني راني كاينه في دارنا، حيت ال week-end ضروري كتمشي تشوف الوالدين ونشوف بنيتي وداك الشيء. المهم انا داكشي بغيت نكمل معكم الساعة. المهم لو وصلتوا للنهاية ديال الفيديو شكرا لكم بزاف، وإلا عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش لينا like وما تنساوش لنا commentaire. الخوت عافاكم subscribe، الله يسهل عليكم. اللي شاف فيديو درنا abonner، ديروا لنا abonner، ما خاسرين والو. abonner كتفرج، خرج اخويا من الفيديو سير دير abonner ورجع، اش خاسر؟ الله يسهل عليكم الخوت، ونتمنى انكم كاملين تدعمونا باش نطلعوا ان شاء الله القناة ونكونوا خفاف الظراف على قلوبكم. ايوا هادشي اللي كاين. شي حاجة اخرى خاصها تقال وما قلناهاش راه ما يمكنش، راه ما كاينش. المهم الخوت ما تنساوش لينا like و subscribe وفعلوا الجرس باش اي فيديو لحتو يوصلكم. تملوني، حيت دابا انا حاليا ما كنلوحش فيديوهات يعني يوميا، ولكن غنحاول ان شاء الله الا شفت التفاعل علاش لا نولي ندير واحد المجهود ونولي نصور لكم ودا، لان المونتاج كيشد الوقت، كيشد يعني بزاف ديال الحوايج. نتمنى من الله انني يفرحني التفاعل ديالكم. دابا راه مفرحني شي داك التفاعل، والله الا مفرحني الحمد لله، هذا في تصدير ربي، ولكن بغينا التفاعل اكثر. دعمونا الله يسهل عليكم، محتاجين الدعوات ديالكم ومحتاجين الدعم ديالكم، راه محتاجين لي بزاف يعني ماشي شوية، والله يسهل على الجميع. المهم هذا نهاية الفيديو، كيف قلت لكم نقولها ونعاودها ونقولها ونعاودها، ما تنساوش لينا like subscribe commentaire، فعلوا الجرس، les likes الخوت، les likes و les commentaires. شوف ما تكونش كتب commentaire واحد وصافي، كتب واحد جوج ثلاثة، باب clavier عندك اخويا، كتب اختي كتبي. ما انا عارفه انكم كتفرجوا فيا غير الدريات بزاف، يعني الدريات كتفرجوا فيا بزاف. المهم الاخوان حبابي خليتكم على خير. نقدر نخلي لكم شي story في انستغرام ديال الحريره من طيب الحريره، راه كتسمعوا دابا هي الكوكوط خدامه باش تعرفوا. والله يلا خدامه الكوكوط. المهم الخوت حتى لهنا وصلنا لنهاية ديال الفيديو. نقول لكم عاوتاني ما تنساوش لينا like subscribe commentaire، ال maximum ديال les commentaires. شوفوا قد ما بغيتو. شو الاضاءة لداخل كي دايرة وشو الاضاءة برا. المهم سمحوا لنا على الكوزينة ولا سمحوا لينا الخوت، سمحوا لينا. المهم الخوت ما تنساوش لينا like subscribe commentaire وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو ديالنا. وحتى لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. bye bye.